صلاح الدين الايوبي. كلنا طبعا شفنا فيلم الناصر صلاح الدين واللي مثل دور الفنان احمد مظهر، وفي ناس كتير لما شافت الفيلم تأثرت بيه. والله قهرتيني والله. لكن خليني اقول لك ان الفيلم ده كله اخطاء واكاذيب وما فيهوش اي حاجه صح، ما عدا اسماء الشخصيات. يعني مثلا صلاح الدين فعلا شخصيه موجوده في التاريخ، عيسى العوام وريتشارد قلب الاسد، لكن باقي الاحداث كلها اكاذيب متعمده. ومش بس كده يا سيدي، ده كمان اللي مثلوا الفيلم ما كانش هم اللي تم اختيارهم من البدايه. يعني مثلا احمد مظهر ما كانش هو اللي هيعمل الدور ده، وكمان المخرج يوسف شاهين ما كانش هو اصلا اللي هيخرج الفيلم. وحكايه الاوسكار دي يا سيدي طلعت اكذوبه، يعني الفيلم كله اخطاء واكاذيب تقريبا كده، ما فيش غير اسماء الشخصيات واسيا داغر اللي هي انتجت الفيلم، والجمهور اللي هم شافوا الفيلم هم اللي حقيقيين. لو عايز تعرف القصه خليك معايا يا سيدي. شوف يا سيدي، في الستينيات قررت المنتجة آسيا إن هي تنتج فيلم عن القائد صلاح الدين الأيوبي، وده كان بدعم من الجيش، واللي شارك في إنتاج الفيلم بالمعدات والجنود. استعانت آسيا بالمخرج عز الدين ذو الفقار، واللي اختار بعدها الفنان رشدي أباظة عشان يعمل بطولة الفيلم، يعني مش أحمد مظهر زي ما أنت شفت. ورشدي أباظة يا سيدي استعد للفيلم كويس، ومش بس كده، ده كمان أمن على نفسه بمبلغ 25,000 جنيه، لأنه هو قرر إن هو يعمل كل مشاهد الفيلم من غير دوبلير. لكن المخرج عز الدين ذو الفقار ما كانش ليه في مشاهد الحروب، فراح جايب يوسف شاهين عشان يساعده في مشاهد الحروب دي، وهو هيتولى المشاهد الرومانسيه اللي كانت بين عيسى العوام وبين لويزا. لكن قبل ما يبدأ تصوير عز الدين ذو الفقار تعب، فطلب منهم انهم يكملوا الفيلم بيوسف شاهين، ووافقت المنتجه آسيا عشان خاطر المصاريف. لكن يا سيدي المشكله واجهتهم ان هم يكملوا الفيلم بسبب رشدي أباظة، واللي رفض ان هو يكمل الفيلم وقال نستنى شويه لغايه ما ربنا يشفي عز الدين ذو الفقار. لكن ربنا ما رضش ان هو يشفيه، فمات عز الدين ذو الفقار، وقررت آسيا ان هي تكمل الفيلم بيوسف شاهين. بعدها حصل خلاف بين يوسف شاهين وبين رشدي أباظة، انتهى الخلاف ده ان رشدي أباظة يمشي ويسيب الفيلم ويجيب واحد غيره، وحلف رشدي أباظة يا سيدي ان هو يشتغل تاني مع يوسف شاهين. يوسف شاهين بدأ يدور على بديل ليه، فكان اختاره في الاول على شكري سرحان، لكن شكري سرحان ملوش في ركوب الخيل لان في حروب لسه هتتم في الفيلم، فبدأ يكون اختياره على احمد مظهر، واللي هو كان بيعرف يركب خيل كويس، واللي كان ضابط في سلاح الفروسيه. وبدأوا يا سيدي بتصوير الفيلم وخلصوا الفيلم واتعرض الفيلم يا سيدي، وخد عندك الاخطاء التاريخيه الموجوده في الفيلم. واول حاجه يا سيدي، شخصيه عيسى العوام ما كانش قائد مسيحي بيحارب في جيش صلاح الدين زي ما هما كانوا جايبينه في الفيلم، لا ده كان غواص مسلم بيحارب مع صلاح الدين. تاني حاجة يا سيدي، ان صلاح الدين ما كانش قائد عربي، ده كان كردي، لكن هم حبوا يعملوا كده عشان يعملوا دعاية للقومية العربية اللي كان بيدعمها الرئيس جمال عبد الناصر، فحبوا يطلعوا صلاح الدين على ان هو قائد عربي، وبيعرف نفسه على ان هو صلاح الدين قائد العرب. قصة الحب المشعللة والملهلبة اللي كانت بين عيسى العوام وبين لويزا دي ملهاش اي علاقة بالتاريخ. وكمان فرجينيا اللي خلوها جميلة الجميلات لا كانت جميلة ولا نيلة، ده كانت ست كبيرة. وبرضه حكاية ان المسلمين بيقولوا على القدس اورشليم، مع ان المسلمين طول عمرها بالنسبة لهم اسمها القدس، ومفيش حاجة اصلا اسمها اورشليم. ولا عكا يا سيدي اللي مطلعينه في الفيلم ان هو خاين، ولا عكا ده يا سيدي عشان تعرفوا اسمه بهاء الدين قراقوش، وده استمات في الدفاع عن عكا لمدة 2 وأسر بعدها، لكن فدى نفسه بمبلغ من المال. صلاح الدين فرح بوجوده في صفوفه، وهو اللي بنى قلعة صلاح الدين والقناطر الخيرية. وقصة يا سيدي ان صلاح الدين اقنع ريتشارد ان الحرب دي كلام فاضي وملهاش اي 30 لازمة، وريتشارد يعني اقتنع وقرر ان هو يرجع بلده، مع انه هو كان قادر ان هو يكمل الحرب. ده كله كلام كده، لان ريتشارد ما رجعش بلده الا مضطر، لان اخوه قرر ان هو يستولى على الحكم ويخلعه هو من على الكرسي. وفي قصة كده يا سيدي حلوة مشهورة في مصر، ان فيلم الناصر صلاح الدين كان مترشح للاوسكار، لكن بسبب ان كان في كومبارس لابس ساعة ما اخدش الاوسكار. الكلام ده كله كلام كذب وكلام فاضي ملوش اي 30 لازمه، لان يا سيدي لازم تعرفوا ان اللي كان لابس الساعه هو الفنان احمد مظهر، ما كانش كومبارس. ثانيا الفيلم اصلا ما ترشحش لاي جائزه في اوسكار، من الاخر كده ما وصلش للترشيحات النهائيه في اوسكار. وفي النهايه يا سيدي بعد كل الاخطاء والاكاذيب الموجوده في الفيلم، فيلم الناصر صلاح الدين سبب ازمه ماليه للمنتجه آسيا، ومن بعده بقت مديونه، اضطرت ان هي ترهن عمارتها وتم الحجز على شركتها، لان الفيلم كلفها 200,000 جنيه، ودي تعتبر اعلى ميزانيه خصصت لفيلم مصري في الوقت ده. وبعد كل الاخطاء يا سيدي والاكاذيب الموجوده في الفيلم، خلي بالك ما ينفعش انت تاخد اي فيلم او مسلسل كمصدر للتاريخ. وبكده يا سيدي نكون خلصنا فيديو النهارده، ولو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه